ايوه. دي الشوكولاته يا جماعه بتاعت الدقيقه، المطحن بتاع المحل، الدقيق بتاع الحكومه. بصوا بقى هيطلع منه ايه يا جماعه عشان الغلابه اللي بتاكل. اتفضل يا ابني. قدامك اهو عشان ما حدش يتكلم ولا يقول لك ده جايبين دقيق من بره. حط يا ابني اهو. اهو يا ناس، ده اللي بيطلع من الدقيق اهو. ده بتاع الغلابه عشان يسدوا العجز بتاع الدقيق اهو. ده اللي طالع من الشكاره، دي طالع من الشكاره. يرضي من بقى. اهو يا ناس، ان كان بقى وزير تموين ده وزير تموين ان شاء ريح نفسه وريحنا معاه. يرضي من بقى. هستغيث لمين؟ انا ارفع لجلسه ربنا سبحانه وتعالى بقى بفضاء. هات يا ابني صور يا ريس بالله عليك الشكاره وهو بيفضي اهو، عشان برضك ما حدش يتكلم. شكاره الحكومه هي ناس والله. استنى يا خالد، اصبر اصبر، ارفع الشكاره كده اهي. شركه مطاحن وسط وغرب الدلتا اهي، الوزن 50 كيلو جرام. هات يا ابني حطه قدام الناس عشان تشوف. اتفضل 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 يا حبيبي، اتفضل الله يصلح حالك. اهو يا ناس اهو، ده اللي بيطلع من الدقيقة اهو بتاع الغلابة. وقال عاوزين يرفعوا الداع. يلا حسبي الله ونعم الوكيل. يا والله حسبي الله ونعم الوكيل. ايوه يا ابني يلا. بس كفايه كده الله يسعدك.